السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوني خواتاتي خوتي فلاحة، اش غادي نقول لكم خوتي؟ السلام عليكم. اليوم غادي نمشيو نجيبو واحد الدويره. هاد ما بغاوش يرصاو هادو، ومن البارح هما تيضربوا ما بغاوش يرصاو كاع. اليوم غادي نمشيو واحد ال pueblo صغير هنايا حدايا، حدا كاليا، سميتو سان بول دي مار. غنمشيو نجيبو شي دويره تما ونشوفو الدنيا كي دايرة، واش كاين الناس ولا ما كاينش. المهم خليكم معنا، غادي نمشيو نشدو ال train دابا وغادي نمشيو لل pueblo. يلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا يلا يلا. المهم انا تنتسنى دابا ال train غادي يجي باش نمشيو لواحد ال pueblo سميتو سان باول، واحد ال pueblo صغير عاوتاني تا هو. نمشيو نضربو الدورة تما ونشوفو شنو كاين. ايوا خليكم معنا تيجي ال train ان شاء الله ونمشيو تما ونضربو شي دويره. المهم هو ال train جا، نمشيو نطلعو. Amb dos articles ja està, solo para un día, solo sirve para hoy. No, em recordo, digo, mire, que cuando yo estaba en el tren no me acuerdo de la. Falta de costumbre. No, لا، porque no. شوف شنو ملايحين هنايا هادو، ما عرف شنو راه من هنا، جوج ديال les appareils و casque. خوتي حنا دابا انا وصلت لل pueblo، انا تنضربو شي دويره. اشنو بغيت نقول لكم اخوتي، اللي تيفكر يجي لاوروبا غير يجي والله، ولكن اللي غادي يجيب الاوراق هو بصراحة غادي يتكرف شي شويه، ولكن المهم عنده واخا غادي يجيب الاوراق عنده الطب ديالو، عنده المعاونه، غادي يقدر يشد المعاونه كل سيمانه، غادي يقدر يمشي يجيب الماكلة من واحد البلاصة سميتها كاريتاس، وكاين عاوتاني واحد كروش روحا وخلاص. تيشد واحد ال tarjeta sanitaria ديال الطبيب، يقدر يدوز على اي حاجه، يقدر يشد الدواء رخيص ويقدر يدوز فابور، يدير تحاليل فابور ويدير العملية فابور الا كان عنده شي حاجه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. المهم خليكم معنا، غادي نساليكم شوية في هاد ال pueblo هذا. هذا ال pueblo هذا هو تا هو فيه ال touristes، تيجي ال touristes بزاف، واني قليل، ماشي بحال ديك البلاصة فاش ساكن. ديك البلاصة فاش ساكن كاليا فيها ال touristes اكثر من هنايا. حتى هنا. ¿Tú por qué te ríes? ¿Qué pasa? ¿Estás hablando con mi gente? حتى هنا كاينه playa. Estás loca, eh? المهم ال playa لهاد الجهه، ولكن دابا باش تدخل ال playa ما جايش في رمضان، interdit تدخل ال playa. الناس ما لابسينش حوايجهم في مره، هاد الناس تيعوموا بلا حوايج. باش تدخل في ال playa في رمضان ما ناقصه. يا. I una cosa, i el cotxe aquest de què? Què et feu, el cotxe aquest? Que A veure, era de la mare d'en Jordi, Sí, em va quedar invàlida, pobreta. I quan ell l'any passat li va passar això, el pare d'en Jordi va dir: "Us ho podeu endur". ¿Y ahora qué vamos a hacer? ¿Dónde vamos? ¿Ahora qué vamos a hacer? ¿Cómo que qué vamos? Es que yo nunca he venido de aquí. ¿Qué vamos a hacer qué? Ahora. ها واحد خاردين هادي كيجيو فيها العواول اللي يلعبوا هنايا. الناس تيجيو يتبردوا تيريحوا هنا، تيجيو الدراري ديالهم الصغار تيلعبوا. واحد ال parc كبير شي شويه. Vamos a jugar un poco ahí. ¿Vamos a qué? A jugar. Sí. هذه عاوتاني واحد البلاصة تيجيو تيترينيو هنايا الدراري ديال التوازن. صعيب شي شويه هادشي، صعيب. هو ربا فوق الحبل. هو كاين واحد القصر اللي هي فوق الجبل، ولا تجي كاين ال playa، كاين البحر. المهم مورا رمضان وغادي نوريكم خبايا البحر. نديرو شي vlog في البحر فاش يدوز رمضان ان شاء الله. هاد ال drapeau هذا تيديروه بزاف ديال الناس، بغاو l'independencia، بغاو كيفاش تيقولوا، بغاو العزله، ما عرف كيفاش نقول، بغاو يديروا بحال الريف. بغاو يعتزلوا على اسبانيا، يجيو بوحدهم بحال كما بغات دير الريف، بغات تعتزل على المغرب. المهم هادي الطلعه ديال الجبل، ها تطلع الفوق. هادشي تا عيا. عييتي؟ Estás cansada? اوف. المهم اخوتي نوصلوا للفوق ونكملوا عينا والله. المهم احنا قربنا نوصلوا للفوق، من هنا تيبان كلشي، ال playa تبان من هنايا كامله. المهم احنا وصلنا للفوق. الله بيوم يوبي. Sí. ¿Por qué? انتم تتشوفوا الخوت الدنيا كيفاش دايره هنايا، منظر زوين تيبان من الفوق. المهم هذا هو ال pueblo، هو صراحه صغير، ما فيهش بزاف ما يتشاف. هادشي اللي صورناه هو اللي فيه، ما فيه شي حاجه كثيره. هذا واحد l'hôtel كاين هنايا. المهم حنا نازلين اخوت، هاد الطريقة هي تتنزل للبحر. هادي otra parte ديال ال playa، جهة واحدة اخرى صغيرة. اولي دابا يقتلو هذا. ها هنايا عاوتاني واحد المنظر زوين هنايا كاين بين الصخور، نمشي نشوف نطلعو ليه. الله تفزقنا. انا غادي نمشي دابا نشد ال train ونرجع بحالاتي للدار. Oy önde bir tane var. Bir tane gördüm. المهم انا تنتسنى ال train دابا باش نرجع بحالاتي للدار. المغرب قريبه تودن، ما بقات ليه والو، بقات له ساعة وثلث وغادي تودن. خاصني نمشي نوجد الفطور وال train ما بقى له والو، بقات له 10 دقائق وغادي يكون هنايا وغادي نرجع للدار. المهم حنا طلعنا لل train دابا، سدوا الباب نمشيو بحالنا. دابا البلاصة فاش ساكن سميتها كاليا، هي هادي. انا غادي ننزل دابا. انا وصلت دابا، ال vlog كان هو هذا. المهم اللي عجبو ال vlog يشجعنا باش نعدلو فلوكات واحد اخرين في بلايص اخرين. وما تنساش تابونا معنا في la chaîne وتبارطاجي مع صحابك باش يشوفوا الفيديو، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. يلا تهلاو في راسكم.